السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد مع سهى. كيف ما غتشوفوا معايا اليوم غادي نشارك معكم la valise de maternité ملي كنت غادا لل clinique، اشنو ديت معايا لولدي. انا مشيت قبل داكشي لل clinique وسولتهم اشنو غادي يحتاجوا بالضبط، وسجلت كلشي هداكشي اللي غادي نحتاج انا، داكشي اللي غنحتاج اللي قالوا ليا وداكشي اللي غادي نحتاج اللي قلت. غادي نشارك معكم اليوم la valise ديال le bébé، ومرة اخرى غادي نشارك معكم la valise ديالي كيفاش رتبتهم بالضبط، حيت فيديو اصلا جاني طويل ما نقدرش نشارك معكم بجوج بهم فيديو واحد. كما شفتوا معايا انا خديت هاد اللعيبات هادو، الا ما عندكمش ممكن انكم تستعملوا غير هاد البلاستيكات هادو ولا ديك البلاستيكات ديال ziploc bag، غادي نشاركهم معكم في وسط الفيديو باش نرتب هذاك الشيء هذاك، وغتشوفوا معايا كتجي الطريقة مرتبه، واي واحد مشى معاكم la clinique ولا الفرمليات ولا كيعرفوا كيفاش يستعملوا هذاك الشيء. المهم بالنسبة للبسه الاولى كيف غتشوفوا معايا هكا شاركت كيف ما شاركت معكم بهذه الطريقة هذه. donc درت هذاك ال body دخلاني نص كم حيت انا ولدت في الصيف، donc body دخلاني نص كم و body هكا طويل ديال القطن وكلشي ديال القطن كيف ما غتشوفوا معايا. هادو les moufles وسباب تقيشرات ولا صبيبطات، هادو بحال صبيبطات حيتاش كيكونوا كيحتاجوا انهم يبقاو سخيخنين، ما كيبغيوش يبردوا les bébés كيكونوا يلاه تزادوا، الجسم ديالهم كيكون باقي ما كيولفش الحرارة اللي كاينه برا وما كيعرفش كيفاش يوازن الحرارة ديال الجسم ديالو. هذاك الشيء اللي قالوا لي في la clinique كنشاركو معكم، قال لك خصو ضروري الطربوش وهذا، واخا غادي يتزاد في الصيف تزاد في الاخر شهر 7 يعني كان الصهد، ولكن قال لك واخا هكاك ضروري خاصو طريبش و les moufles والكشه سخونة، خصوصا الوقت اللي غادي يتزاد فيه قال لك خصو كاشه سخونة، تكون كاشه سخيخنه ماشي الكاشه ديك الخفاف اللي كيكونوا ديال الصيف، من الاحسن تكون كاشه سخونة. كيف ما غتشوفوا معايا هنايا هذا القماط هذا خديته صراحة ماشي عملي، يعني استعملته داروه له في ال clinique وملي جيت انا للدار صافي ما بقاش كيبغيه وما بقيتش كنعرف نخدم به، يعني ماشي عملي، كنت كنلويها في ليزار وصافي ما عجبنيش هذاك القماط هذاك. يعني بالنسبة انا كنشارك معكم الحاجات اللي عجبوني والحاجات اللي ما عجبونيش باش ما تضيعوش فلوسكم في حاجات ما غتحتاجوهمش. donc كيف ما غتشوفوا معايا هنايا هذه اللبسه ديال النهار الاول، هذه الكاشه اللي خديت ليه سخيخنه كيف ما قالوا لي، كاشه تكون سخيخنه شوية، وهاد المخدة هذه ديالو غادي ندير معها حتى اللبسه اللي غادي يلبس النهار الاول. وكنت سولتهم واش كيدوشوا لهم في هذاك النهار، قالوا لي لا، كيدوشوا ليه حتى لا غد ليه في الصباح، يعني خصو على الاقل تبقى في هذيك المادة، كيمسحوا ليه غير مزيان ب les lingettes وكيمسحوا ليه بفوطه، قالوا لي شي فوطه هكا تكون فوطه عادية و les lingettes باش كيمسحوا ليه. هادشي اللي قالوا لي، قالك ما كيدوشوش ليه في هذيك الساعة حتى لا غد ليه عاد كيدوشوا ليه. donc كما كتشوفوا معايا هذه اللبسه ديال النهار الاول، وقالت لي الفرمليه من الاحسن الا جبتي ليه مثلا لبسه على حسب الا تزاد بالليل ولا الا تزاد في شي وقيت يكون شوية د البرودة هذا، كيديروا ليه هاد اللبسه هذه ديال ال velours كيف ما كتشوفوا معايا هكا. قالت لي من الاحسن شوفي شي لبسه سخيخنه، اذا كانت شي لبسه سخيخنه جيبيها احتياط، ولكن الصراحة واخا ولدت بالليل ما لبسوهاش ليه، كان الجو سخون بزاف. قالت لك مرة كيدور هذاك البرد وداكشي ما كيكونوا شاعلين la clim في ال clinique ولا هذا، كيحتاجوا انهم يلبسوهم شي حاجة سخيخنه بحال هكا، ما لبسوهاش ليه، ما احتاجوهاش وما لبسهاش كاع، يعني بقات جديدة حيت صغيرة بزاف، وما من بعد مني غيسخون الحال، مني غيبرد الحال عفوا، ما غاديش يقدر يلبسها، يعني صافي صغارت عليه. donc كما كتشوفوا معايا هنايا درتها ليهم هادي، ودرت هذيك اللبسه اخرى ديال القطن. وطبعا اي حاجة ال bébé خصها تصبن وتغسل عاد ديك الساعة تستعمل. انا la sage-femme قالت لي هاد الهضرة هادي، قالت لك يكون الجو بارد ولا شي حاجة خصهم شي حاجة سخيخنه، قالت لي من الاحسن جيبي ليه شي حاجة سخيخنه. انا عطيتهم ليها بجوج وهي تشوف الجو ديك الساعة وتحدد. بالنسبة للخريج كيف ما شفتوا معايا انا خديت ليه هادي ماشي سخونة بزاف وماشي باردة عاود ثاني باش ما يبردش، يعني يلاه غادي يخرج من la clinique وداكشي. هادي سخيخنه واحد شوية غادي يلبسها من فوق ال body اللي غادي يكون لابس، وغادي يلبس غادي ندير ليه كاشه غير خفيفة ماشي كاشه سخونة بزاف. هادو les moufles عاوتاني حتى هو عنده الصبيبات ديالو تقشرات وطريبش. هادوك التقشرات خديتهم صغار بزاف صراحة ما لبسهمش كاع، لبس منهم وحدين هما اللي لبسوهم له في ال clinique النهار الاول، ومن بعد صافي ما بقاوش كيلبسوهم حتى صغاروا عليه. بالنسبة للبوديات هادو ملي تبغيو تاخذوهم تاكدوا انهم عندهم كيتحلوا من بلاصة الكوشة، حيت انا كانوا كيعذبوني باش نبدل ليهم حوايجو، باش نبدل ليه la couche كنضطر انني نحيد ليه حوايجو كاع باش نبدل ليه la couche. تاكدوا نتوما ملي تبغيو تاخذوهم تاكدوا من هاد القضية واش كيتحلوا من بلاصة الكوشة. donc كيف ما كتشوفوا معايا طريبش مع les moufles ديالو مع التصبيبات مع تقشرات la couche body الدخلاني، هذوك سليبات الدخلانيه اللي بطريقة من التحت، وال body اللي غادي يلبس من الفوق، وهذاك اللي غادي يخرج به كيف ما قلت لكم. غادي نديرهم كلهم في sachet وحده مع بعضياتهم، مع الكشه ديالهم الخفيفة اللي قلت لك غادي يخرج بها. هذه خفيفة بزاف، هذه اللبسه ديال الخروج اللي غادي يخرج بها. انا دابا هادشي هذا كنعاود لكم، يعني فاتت واحد المدة حيت ما قدرتش كنت نصور في هذاك الوقت هذاك. يلا عاود صورت لكم فيديو، عاود جبت كلشي وصورت لكم فيديو. هنايا درت واحد اللبسه هذه احتياط وما احتاجيتهاش، حيت انا normalement ولدت في الليل، خرجت لغد ليه في الصباح، يعني صافي احتاجوا غير جوج لبسات. هذه كيف ما كتشوفوا من الاحسن هاد البيجامات الا لقيتو هادو كيكونوا عمليين الاخرين، يعني كتحيدي غير السريول وكتبدلي ليه ال couche وداكشي، ماشي فحال الاخرين. اولا الا كانوا الاخرين خصكم تشوفوا تاكدوا من البلاصة بحال اللي قلت لكم د la couche. donc هنايا حتى في اللبس كيجيو جاوني هادو اسهل من الاخرين ديال البوديات اللي مركبين بين اليدين والرجلين وكلشي. donc ما شفتوا دائما la couche كوشة، ال body الدخلاني والبسه البرانيه. هنايا هذه الفوطه ديال الدوش، هذا الكيس اللي غادي هاد كله به الصابون، والفوطه ديال الوجه. انا هادو كنت كومونديتهم par internet، ولكن كانوا وصلوني معطلين، ما كنت صافي جمعت la valise وجمعت كلشي ديالي، ما استعملتهمش، يعني خليتهم شي مرة اخرى نحتاجهم في سفر ولا شي حاجة. كيف ما كتشوفوني كاتبين شامبوان وداكشي، يعني نتينا باش غادي تعمر هادوك، حيت خديت ليهم هذاك الشامبوان وداكشي خديتهم الكبار، وكنت شريت هادو غير من الحوانت هنايا حدانا وعمرتهم. درت وحده lait de toilette وحده فيها هذا le gel ديال le corps والشعر مع بعضياتهم. درتهم هنايا في هاد la trousse هادي، درت معاها العويدات ديال الودنين ينقيو بهم وديناتهم ولا نيفهم ولا المهم شي حاجة كيبغيو ينقيو لهم بهم. درت واحد الكمية وغندير ليهم قطيان، داك القطيان المربع كيبغيو يمسحوا به عنقهم ولا شي حاجة، ولا يديروا ليه la crème de lait de toilette ولا شي حاجة. درتهم وصافي، وغادي نجمع ليهم هذيك la trousse ديال الدوش ديالو هنايا مع الفويطه مع الكيس ديالو مع داكشي اللي غادي يحتاجو. غادي ناخذ واحد trousse من هادوك les trousses اللي عندي، هادي ندير فيها هادشي. ممكن انكم تزيدوا معها البسه، انا لا، انا ملي احتاجيت البسه هادي الخروج نيشان نلبسوها ليه، حيت كنا غادي نخرجوا في هذاك النهار هذاك، لبست ليه اللبسه اللي غادي نخرج بها. la couche احتياط. donc هكا وسديتها، وها هي la trousse ديالنا الثالثة واجدة. وبهذه الطريقة هذه كيكون كلشي منظم. donc هنا هذه درت ليهم لبسه هنايا، هذه اللي قلت لكم ديتها احتياط. غنزيد معاها الفوطات ديالهم ديال المسيح ديال الفم وداكشي، هادو كانوا عندي باقيين جداد، يلا مصبناهم ودايرهم في ال sachet ديالهم، باقا ما استعملتهمش، donc درتهم هنايا باش نوريكم الطريقة بالضبط اللي ديت بها هداكشي. هذه فويطه حتى هي وصافي. وهاد السكاته هذه اللي ما بغا كاع يشدها، ما بغاش يشد ليا كاع السكاته. donc كيف ما كتشوفوا هنايا هاد la trousse هذه الاخرى اللي بقات ليا درت فيها ال réserve ديال les couches، وما احتاجيتش les couches بزاف كما قلت لكم. انا يعني ولدت اليوم لغد ليه خرجت في حالي، يعني الناس يديروا بحسابهم الا كانوا غيولدوا césarienne ولا شي حاجة يزيدوا، يعني يكثروا من الحوايج ويكثروا من الحاجات اخرين. donc هادو les ziploc bags اللي قلت لكم انكم كانكم تعوضوا بهم داك les sachets اللي خديت انا. donc هذه البسه ديالو الاولى اللي درنا في اللي درت ليه بها الجلبه كيف ما كتشوفوا، يعني 10 ايام صافي كنا صيفنا كنت صافي صيفت له حيت كان الصهد بزاف شهر 7 في الاخر شهر 7، وما قدرتش نبقى لابسه ليه الطويل. donc لبست ليه هادي ديتو بيه جلبت ليه. وهادو فويطه هادو les ors ديتو معايا، ما احتاجيتهمش كاع، ما احتاجوش les ors. هنايا غادي نقاد هذيك ال sac، هادو غادي نكتب اللبسه الاولى مثلا ال premier jour، واللبسه د la sortie، هنايا la douche، هنايا الحاجات كل حاجة غادي ندير ليها ديالها les couches، كل وحده غادي ندير ليها ديالها. وهنا كيف ما كتشوفوا درت ليهم لصقات من الظهر، اولا الا عندكم هادوك التيكيات اللي كيتلصقوا نيشان كديروهم. هنايا درت كيف ما كتشوفوا les couches لصقتها فوق منها، ومن الاحسن حتى تخشيوهم في ال sac عاد ديروهم من الفوق باش اللي فتح ال sac غادي يبان ليه شنو داكشي. هذه اللبسه ديال la sortie غادي نخشيها في ال sac عاد غادي نلصق فيها la sortie كيف ما كتشوفوا هكا. اللبسه ديال le premier jour ها هي عاوتاني مجموعة. ها هو le premier jour هنايا، يعني اي واحد فتح ال sac غادي يبان ليه شنو فيه. هادي ديال la trousse ديال la douche ديالو، فوطه وداكشي، غنكتب فيها la douche، صافي. وهذيك اللبسه الاحتياط اللي قلت لكم غادي نخليها نديرها عندي في la valise ديالي، حيت ما تساعدش ليا هنايا في ال sac ديالو. كيف ما كتشوفوا ها هو ال sac هنايا مرتب، اي واحد حلو غادي يعرف شنو كاين تما. غادي نزيد هنايا شي فويطات ديال المسيح ديالو، هادو نزيدهم هنايا نحطهم، يحتاجوهم ولا نحتاجهم انا نيت كيكونوا كيردوا ولا داكشي. وها هو ال sac ديالنا واجد. غادي نشارك معكم la valise ديالي اللي خديت انا، ولكن نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا على حسن المتابعة والسلام عليكم.